الياس، mais راكم عارفين الظروف اللي كيدوز منا وفين كاين هو. انا جيت اليوم نائب عليه وماشي باش نعوضو كيف ما البعض تلفوها، يعني انا نائب عليه اليوم. هادشي بقرار منه، طلب منه و décision منه هو، خوه، عائلته ومروان وتا من الكينغز ليغ. كيف ما قلت لكم في ال reel اللي بوستيت، انا كان déjà عندي اتفاق à part مع الكينغز ليغ، كنخدم معاهم côté presse، mais côté الرئاسة و président ديال المنتخب المغربي كان الياس. ولحد الساعه شي جات الساعة اللي كنفيلمي فيها، خبر اللي غيفرحكم، باقي هو الياس. donc okay، so الياس باقي هو الرئيس ديال المنتخب المغربي لحد الساعه. من بعد الله اعلم، mais دابا الياس هو الرئيس ديال المنتخب المغربي وانا نائب عليه، ماشي معوضو. okay، so انا كنوب على الياس في هذا ال stream هذا. علاش؟ حيتاش اليوم كتصادف القرعة ديال المونديال ولا النيشنز كاب ديال الكينغز ليغ، وكون ما كاينش اللي زعما اتفقوا علينا انا اللي عوضو، حيت لما كانش واحد يعوض كان يقدر ما يكونش المنتخب المغربي، واللهم زعما اختاروني انايا باش يبقى المنتخب ديالنا participer ونرفعوا الراية ديال البلاد. okay، so كاينه حظوظ كبيرة ونتمناو ان الياس يرجع لينا باش هو اللي يمشي للطاليان، هو اللي représenter المنتخب المغربي. mais لحد الساعة هادشي اللي مكونفيرمي، ما كاينش، ما نقدرش نقول شي حاجة ما عارفاش. mais انا نايب عليه اليوم في انتظار شنو غيوقع في المستقبل. okay الاخوان، so لحد الساعة هادشي اللي مفهوم، هادشي اللي معروف.